أنا بشرى وسأحدثك عن ثريا الشاوي، الرائدة المغربية التي أبهرت العالم بإنجازاتها في سماء الطيران. هي أول امرأة مغاربية تنال رخصة قيادة الطائرات. ولدت في 14 ديسمبر 1936 في فاس، وتعلمت في مدرسة الطيران بتيت ماليل قرب الدار البيضاء، وذلك في وقت كان المغرب تحت الحماية الفرنسية، مما جعل دخولها لهذا المجال تحديا كبيرا بسبب القيود المفروضة على المغاربة، وخاصة النساء. بدأت طريقها في الطيران بعد أن شاركت في فيلم البوابة السابعة عام 1948، وهو ملهمها لتتبع شغفها بالطيران. وبفضل دعم والدها، انضمت إلى مدرسة الطيران عندما كانت في 14 من عمرها، وعلى الرغم من المقاومة الشديدة للمستعمر، استطاعت الحصول على رخصة الطيران في 17 أكتوبر 1951، وهي في سن 15، لتصبح بذلك أول فتاة مغربية ومغاربية تنحلق في سماء الطيران. كانت ثريا أيضا نشطة في مجالات اجتماعية أخرى، حيث أسست النادي الملكي للطيران وشاركت في جهود تعليم المرأة ومحو الأمية. انضمت إلى حزب الاستقلال وشاركت في الأنشطة الوطنية المؤيدة للاستقلال. مع الأسف، اغتيلت ثريا الشاوي أمام منزل عائلتها في 1 مارس 1956، يوما قبل استقلال المغرب، عن عمر يناهز 19 عاما في ظروف غامضة. قصة ثريا الشاوي تظهر كيف يمكن للإرادة أن تتغلب على العوائق. إنجازات ثريا وشجاعتها تجعلها رمزا للتقدم والطموح، وتذكرنا بأهمية مواصلة النضال من أجل تحقيق أهدافنا. المرجو تقاسم هذا الفيديو لتعم الفائدة، وإلى اللقاء.